السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة الماكسيمات الصفحة رقم 157 تمرينين 19 و 20 غادي نحاول ما أمكن أننا نقادهم. Bon, calculer la mesure de chaque angle du parallélogramme ABCD. Alors, on a un parallélogramme, on a BCE, c'est 128. Alors, il a fait هادي مع هادي دونك غتعطينا 180. alors هادي هي 180 19 180 moins 128 c'est 2 alors juste c'est 5 صفر يعني هنا غادي تكون 52. هذه هي 52. إذا عندنا 52 درجة. هذه يعني بي سي دي مع سي بي ا غادي يعطيونا كيتكون المجموع ديالهم 180 درجة. الوغ 180 ناقص واصلا عندنا هنا دو باراليل، هادو سو سون دو باراليل. نكمل هاد لي باراليل هما On a deux parallèles parce que c'est un parallélogramme. وهذا عندنا قاطع يعني هذا BC et 50. alors هذه C et B بحال هذه 128 128 alors هذه 52. alors B et D متقايسين c'est un parallélogramme. alors هذه 128 et A et C متقايسين 52. علاش عندنا même chose عندنا deux parallèles et une séquente. deux parallèles et une séquente. deux parallèles هادي مع هادي متقايسين و B مع D متقايسة. إذا هادو هما les angles. alors 20 on considère la figure suivante. Le point I est le centre du cercle. On a le centre du cercle. Alors, montrer que le quadrilatère BECD est un parallélogramme. Yani, premièrement, 20. On a IE est égal à ID. Et IC est égal à IB. Pourquoi? C parce que C appartient à C, au cercle. C appartient au cercle. B aussi. إذا ملي كينتميو لو سيركل يعني عندهم نفس الشعاع يعني اي سي كتساوي اي بي. alors on a IE est égal à ID puis IC est égal à IB. donc c'est quoi? c'est un. alors on voit, qu'est-ce qu'on voit? on voit un quadrilatère et c'est un quadrilatère où les diagonales dialo ont le même centre. alors si on a un quadrilatère et ces diagonales ont le même centre, donc c'est un parallélogramme. alors un quadrilatère ou bien les diagonales ED et BC ont le même milieu,
Donc, E, C, D, B est un parallélogramme. Parallélogramme. هذا هو الجواب ديال التمرينين 19 و20. هاد التمارين طلبهم ليا واحد التلميذ، وباش الاغلبيه يفهم غادي نعاود نشرح بالعربيه. اذا اي مضلع القطرين ديالو عندهم نفس المنتصف، يعني فهذا متوازي الاضلاع. اي مضلع، غادي نعاود، اي مضلع قطرين عندهم نفس المنتصف فهو متوازي الاضلاع. غادي نحاول نكتبها بالعربيه. اذا كان لقطري مضلع نفس إذا لقطري مضلع نفس المركز أو نفس المنتصف، إذا كان لقطري مضلع نفس المركز فإنه متوازي الأضلاع. كنعتذر على كتبه أنني معايا كنزرب، ولكن راه تنحاول ما أمكن أنني نهضر. بالنسبه للاخوان او للاخوات اللي تيقول لك راه تتزربي او ما كيبانش التصوير، راه التصوير راه قادو الجوده ديال الكاميرا ديال البورطابل. تنقول انها تقادو من لي 3 بوين اللي كاينين الفوق ديال الفيديو، راه كتقاد الجوده. راه ماشي من عندي، انا عندي الجوده، يعني ممكن تقادوها من الجوده ديال البورطابلات ديالكم. بالاضافه باش نحل هذا القوس الاخر، كاين اللي تيدخل تيقول لك خاصك دير حنا اي تمرين او اي درس طلبوه منا المتعلمين راه كندخلوا وتنشرحوه، الا كاينين ظروف خارج على الاراده ديالنا. والحمد لله، يعني اللهم لك الحمد، يعني مؤخرا خصوصا انا وليت كنحط يعني شاك جور، يعني الحمد لله يعني الامور كلها مزيانه. اذا انا تنقول لكم وتنقول للناس اللي هما تيدخلوا عندي دائما وتدعموني، لا في الواتس، سواء في الواتساب او لا في الفيسبوك او لا حتى في القناه ولا حتى في المنتدى، تنقول لهم شكرا لكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك والبارطاج ديال القناه مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا لكم. ورمضان مبارك، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه والعافيه. نزيد نقطه اخرى، اي متعلم بغى هما اللي تيطلبوا منا تمارين او دروس وتنحطوهم، ماشي بالضروره انني نتبع، حيت كيقول لك علاش ما تبعتيش الكتاب او لا الترتيب ديال الكتاب. راه تيكون واحد كيطلب لي مثلا الصفحه 140 والاخر كيطلب لي الصفحه مثلا 180 او 181، يعني كل واحد فين واصل في المقرر. يعني ما يمكن ليناش اننا نحددوا او لا نتبع يعني الترتيب ديال المقرر. اذا شكرا لكم. واي تلميذ عنده اي استفسار او لا باغي الشرح ديال اي تمرين كيف ما كان بالنسبه للسبع دولي، وحتى بالاضافه انني راني وليت كننزل دروس او لا شرح ديال الدروس ديال السنه التاسعه من التعليم الثانوي، السنه الثالثه عفوا من التعليم الثانوي الاعدادي، لان قرب عندهم الموحد ان شاء الله. وشكرا لكم للمره اخرى وموفقين ان شاء الله.